اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا شيء نزل في Rocket League، لكن ما نزلت عنه مقطع، اتوقع ان شاء الله اني ما نزلت عنه مقطع. اليوم نزلوا في ال item shop الكامري، يا ليت. مثل ما تشوفون هنا، اول شيء نحط كود VSL. لوكتين مددوها، كانوا حاطينها يومين بس مددوها يومين زيادة، والحين باقي 22 ساعة وقت ما اسجل هذا المقطع. واللي يبغى credit عند موقع Rocket League Exchange، لا تنسون. ها اليوم راح نجرب هذه السيارات: موستنج، كامارو، كامري. والله اشياء كثير هنا، كلها ب 1100. ثلاث سيارات، تمنيت صراحة ان منها ساده، بس للاسف ما في ساده. بسم الله وديني هلابي، بسم الله. طبعا الكامري نخليها اخر شيء، بنبدا بالموستنج بعدين الكامارو بعدين الكامري. والله دايم الازرق مرة حلو والاسود فخم. وبسم الله وديني على ال comp، comp 2 v 2، champion 2، division 2، comp 2 v 2. like واشتركوا، ترى اغلبكم ما اشترك ادري، يعني حوالي 52% من اللي يشوفوا المقطع ما اشتركوا. تكفون خلونا نوصل 800000 اقرب وقت. شكرا لكم على الدعم. اسمع والله دايم الصوت، بسم الله. okay احس انه قريبه مرة من نيسان، يعني kick off بس. okay بيبلك، انا بحاول اهجم معه، فيا رب يعطي بس. okay والله يبديك، nice save. شباب كنت ابغى الف على جنب، والله حاطيني server رب، يعني ليه؟ ليه؟ okay يا عيني، لا nice shot يا اسطورة. لا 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 والله انا ضيعت اللون، نسيت لوني، على بالي اني ازرق. يا ساتر. كويس اني بلكت اجل. والله تبليك ما ادري من lag ولا من ايش، ما ادري. حلوة يا ساتر، انشب يا خوي. اوه يا ال block، لا ضعيفة ضعيفة ضعيفة، هذا يبغى يصدم. easy يا خوي، العيد فرحه، العيد فرحه. جاب العيد خوينا يا ساتر، ما عليه ما عليه، بس هو جاب الهدفين يعني، ما اقدر اقول شيء يعني. عمي lag يا عمي lag. What؟ Calculated calculated great pass. انجر خوينا حتى. Okay لا لا بدينا نأدي الحمد لله، بدينا نأدي، بدينا نسيطر على الامور. وبدا خوينا يجيب، لا مرة تاخرت في الطيران، تكفى يا كالقار. تبليك تبليك ping ping تبليك هنا موجود. يا ساتر يا ساتر، والله ما توقعت تجي، والله ما توقعت تجي يا ساتر. ووب اشوف انها كانت سهلة يعني الخصم، بس ما ادري ليش كذا ما صدق. ايوه Class 1 GG well played. وديني على الكامارو، والله الاصفر عليها يعني كويس صراحة. خلينا ناخذ هذا اللون، ما ادري وش صراحة، بس يعني كذا ابيض على رصاصي على اسود. Nice nice. بسم الله وديني. Easy يا خوي easy يا عمي، ايش فيه؟ والله اللعب هنا افضل بكثير، هناك تبليك و okay. والله زرفني، والله زرفني، ايش فيه الزرف؟ خله يا اخي جول. يا ساتر. الو لا لا ايش قاعد يصير؟ اي توني اقول لعبه افضل، ايش صار؟ لا خايفين من صوت السيارة، خايفين خايفين شكل. لك يا خوي، لك لك لك، روح روح. Nice والله خويني طار ب score 500 تقريبا ما شاء الله في دقيقة. ما يبخليك ما يبخليك كذا. Easy خوي صدقني. Okay والله ما يجيبها، عطني يا الله يا خوي تكفى. والله خوينا جاب يا ساتر يا ساتر، ايش قاعد يصير؟ حالفي ما تدخل، حالفي ما تدخل يا ساتر. Okay okay double great pass. بيسوون forfeit، صدقوني صدقوني forfeit. اتوقع الحين يسوون forfeit لكن صاملين. القروس بال90 بال90. لا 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 اعطاهم assist ساتر. والله استقعاد اقوى من كذا ما في يا سباب. يا شباب يا ساتر ايش قاعد يصير؟ ما عليه، اهم شيء ما يجيبون هدف. يا ساتر، يو القهر. ما في هدف، ما في هدف، صدقني ما في هدف، ما في هدف. قلت لك يا اخي، ناول ناول يا اخي، ما نبغى هدف علينا تكفى. يا ساتر يا ال save، والله what save. والله عطنا عطنا. لا يا اخي حرام حرام، كنا نبغى 5. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. GG well played. يعني صراحة ما اشوف فرق بينه وبين الموستنج كلعب، لكن بدأت فيها اكثر احس. وديني عند الكمورة الامورة. شكلنا بنلعب جيمين في الكامري، ايش رايكم؟ هذا زيه صراحة شكلا، بس هذا افضل. نلعب game كذا و game كذا، ايش رايكم؟ لازم نلعب جيمين في الكامري لازم، واذا خلصنا ال game الجاي نفتح باكجات، ايش رايكم؟ انا كل شوي اقول ايش رايكم وانا بسويها. بسم الله يا رب انه موفق. okay الحمد لله، تلعبون teamwork يعني. انا ما ادري سويت كذا بس دخلت جوا سيارته. يا ساتر. قوي، هل تسمعني؟ لا والله طيرها مرة بعيد هذا. العب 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 يا واد يا واد. okay يا واد العب. ايش تسوي يا خوي؟ خوينا ايش في؟ ليش رجعها؟ والله ما ادري ليش رجعها. تكفى تكفى easy. Nice shot والله، مع ان الكرة كانت بعيدة عشان كذا قلت جيمين، حسيت اني بخسر. لكن ان شاء الله باذن الله انه نقدر. العب يا اخي العب العب العب. Oh my God، ليه يا شباب؟ وضعت وضيعت وكل شيء. هدف يا رب يا رب انه هدف. سلام. اعوذ بالله، خلاص يا ابني. لا تكفى، كني اعطيته assist. الحمد لله. تكفى تكفى. لا لا ما اسوي forfeit، تكفى. ليش تصدم يا اخي؟ ليش تصدم؟ تكفى assist. Easy تكفى easy. ايه great pass. ما فيها الا تصديم خلاص. الله جاب العيد خوينا. يا ساتر يا ساتر. نغير اللون، غير لون، نفتح package باكجين. والله عندنا 3 باكجات، خلينا نفتحهم كلهم. Okay rare rare، اعطونا امبار تكفون. ايه تكفون شيء حلو. Bubbles ما حد يلعب فيها ذي، ما حد يلعب فيها. كود فيصل شباب، اشتركوا ما اشتركين. بسم الله وعلى بركة الله. الحمد لله الحمد لله، فزت بال kick off الحمد لله. Nice. يا عيني يا عيني يا عيني يا ميشيل، الكرة الروكت ليجية. والله اسطورة. شوف كيف شوف كيف هذا. اوب العب يا الكمورة. لا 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 لا. انعطى عين ميشيل السعودية، عطى عين خوينا اللي في ال team. ما شاء الله تبارك الله يا العين. مي بهدف مي بهدف مي بهدف. Easy. على رسلك على رسلك. اديله يا ميشيل اديله. والله اني قلت لك ميشيل. الارض يعطيهم مهارات، يعطيهم اشياء كذا حلوة، يسوي يشطف غريب بس الحمد لله. النشبه انشف وينه؟ Okay Great. بس والله اني انتظر خوينا بس يطقه. توقعت في البداية انه بيروح double هنا، بس هذا خرب عليه. هدف يا رب يا ساتر. كنت ابغى انزلها بعدين ابلكها، بس لعلها هجت. Easy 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 خوي easy. خش لا يبلك. شيء قار الكاميرا اخسر فيها شيء قار. حلو حلو حلو. ومع boost ولا ما مع boost؟ تكفى تكفى. ايه يا شيخ من اول يا حبيبنا من اول. تكفى. Easy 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 easy. حلوة. له يا الله يا القهر صدق. GG، يعطيكم العافية يا مشاهده، وراكم على خير، في امان الله، سلام.